مرحبا بكم مشاهدينا الكرام في حلقة جديدة من برنامج فرسان الإمارات. أرحب بكم مشاهدينا وأرحب أيضا بزميلي محمد المعيني، مختفي صار لك فترة محمد. والله نجهز كل جديد إن شاء الله. أكيد عندك مادة دسمة جايب وياك. والله المادة الدسمة هذه بتكون إن شاء الله شيء استثنائي إن شاء الله. عموما محمد نحن بنتكلم في الحلقة هذه أعزائي المشاهدين، طبعا محمد اللي مرتب لنا المادة الدسمة هذه، بنتكلم في البداية عن القطاعات اللي تركز عليها استراتيجية 2050 وشو هي أهم المشروعات المطلوب تنفيذها لإنجاح هاي الاستراتيجية، وبالأخص أسباب التركيز على الاستراتيجية الخاصة بالطاقة النووية، وماذا يعني انعقاد المؤتمر الوزاري للطاقة النووية في القرن ال21 في أبو ظبي. وفي فقرة سوالفكم صاحب السمو الشيخ محمد بن راشد آل مكتوم، الحكومة الجديدة هي حكومة عبور الدولة إلى المئوية الإماراتية الجديدة من خلال تطوير المعرفة وإشراك الشباب في قيادة المسيرة. والله في فرص كثيرة قاعدة تنفتح أمام الشباب، شباب دولة الإمارات لهذه الفرص القيادية في دولة الإمارات. عموما مشاهدينا الكرام، حياكم الله مرة ثانية في حلقة جديدة من برنامج فرسان الإمارات، والبداية مثل ما عودناكم مع ضيف الفرسان معالي المهندس سهيل بن محمد فرج فارس المزروعي، وزير الطاقة والصناعة في دولة الإمارات العربية المتحدة. ننوه أعزائي المشاهدين أيضا بأن تسجيل اللقاء مع معاليه كان قبل إعلان التعديل الوزاري. خلونا نتابع. ماذا تعني زيادة نسبة الطاقة النظيفة في الدولة إلى 50%؟ وما هي أبرز النقاط التي ترتكز عليها وزارة الطاقة خلال المؤتمر الوزاري للطاقة النووية في القرن ال21، بالإضافة إلى مشاريع تنمية الثروة المائية والتنمية المستدامة في الدولة؟ رحبوا معي بمعالي سهيل بن محمد فارس ثري المزروعي. مرحبا بك مع الوزير في هذا اللقاء وتشرفنا بوجودك معنا. الله يحييك. مرحبا. نتعرف بشكل أكبر على معالي وزير الطاقة من خلال السطور التالية. أجدد الترحيب بكم. مع الوزير، قطاع الطاقة في دولة الإمارات بلا شك يحظى باهتمام كبير من القيادة عندنا في الدولة، وأيضا له تأثير قوي في الدولة منذ تأسيس الإمارات. استراتيجيات الطاقة التي تقومون بها في وزارة الطاقة، هل تطلعنا على أهمية هذه الاستراتيجية وما هي المقومات التي تعتمد عليها؟ بداية نرحب فيكم، وأكيد طبعا قطاع الطاقة مثل ما تفضلت قطاع مهم جدا. نحن دولة نفطية ودولة أمام تحول كبير في قطاع الطاقة نحو الاستدامة ونحو الطاقة النظيفة. فوضع دولة الإمارات دائما كان وضع استشراف المستقبل. يعني لو ننظر لجميع مشاريع الطاقة الموجودة عندنا اليوم في خليط الطاقة، سواء كانت من الطاقة النووية أو مشروع الغاز أو مشاريع الغاز وتطوير الغاز سواء محليا أو استيراد الغاز، نجد أن دولة الإمارات وضعت خطة واضحة للمستقبل. كان التحدي أمامنا بعد كلمة سيدي صاحب السمو الشيخ محمد بن زايد، ماذا سوف يحدث بعد تصدير آخر برميل للنفط؟ فكان ضروري علينا أن نعمل استراتيجية تتوائم مع هذه الرؤية الطويلة. ونحن نعرف أن دولة الإمارات تفكر في 2071، نفكر في بعد 100 سنة ماذا سوف يحصل. فضروري جدا كان علينا أن نسوي هذه الاستراتيجية. طبعا استراتيجية الطاقة أخذت منا من 2013 وتم إخراجها في 2016 والإعلان عنها واعتمادها. الطاقة في المجمل أخذت في دور الإعداد الاستفادة من جميع الدول أو استراتيجيات اللي وضعتها الدول الكبيرة، سواء كانت في أوروبا، في الولايات المتحدة الأمريكية، أو في الشرق حيث استهلاك الطاقة كبير مثل الصين والهند والدول هذه. فمزجنا بين التجارب هذه الدول في وضع الاستراتيجيات وبين رؤيتنا نحن وما هو متوفر لدينا في دولة الإمارات،
وخرجنا بنظرية 50% من الطاقة الأحفورية و50% من الطاقات الخضراء أو الطاقات النظيفة التي لا ينتج عنها ثاني أكسيد الكربون. طبعا دولة الإمارات حتى الآن تعتبر من الدول النظيفة بيئيا من ناحية وسائل استخدام الطاقة. لا يوجد عندنا فحم من النوع التقليدي، ولا يوجد عندنا حرق للوقود وقود الديزل إلا في أوقات الضرورة القصوى، ونعتقد أن في السنوات الماضية وقفنا كليا هذا الحرق. فدولة الإمارات تستخدم الغاز الطبيعي بنسبة قريبة من 100%. تم الإعلان عن مشروع الطاقة النووية اللي راح يوفر لنا ب 2021 25%، والطاقة المتجددة الشمسية خصوصا راح توفر لنا ما يقارب 5 إلى 7%. فنحن حتى في المنظور القريب 2021 راح يكون عندنا طاقة نظيفة بما يعادل 30%. راح ترتفع مع الوقت مع الاستهلاك إلى إن شاء الله أن نوصل لل 50% من الطاقات النظيفة. راح يكون نصيب الأسد من هذه الطاقات تقريبا 44% من ال 50% النظيفة بتكون للطاقة المتجددة اللي هي الطاقة الشمسية. هذه طاقة مستدامة موجودة عندنا وموجودة بكثرة، ونحن مستقبلا نعتقد أن حتى ممكن نصدر هذه الطاقة للخارج. 6% طبعا راح تكون من الطاقة النووية. طبعا نتكلم نحن عن 2050 نتوقع يكون اليوم نحن تقريبا أقل من 30 جيجا وات، راح نوصل نتوقع لل 100 جيجا وات بال 2050. فهناك طلب كبير على الطاقة الكهربائية، ونحن إن شاء الله نعمل مع جميع الهيئات على توفير الطاقة في أي سنة من السنوات لجميع المستهلكين لكي نواكب هذا التطور. النصف الثاني راح يكون 38%، فراح ننزل من ما يقارب 100% اعتماد على الغاز إلى ما يقارب 38% اعتماد على الغاز، وراح يكون عندنا نوع جديد من أنواع الطاقة مش موجود حاليا في دولة الإمارات، وهو طاقة الفحم الأخضر أو الفحم النظيف. الكثير من الدول لما زرناها خصوصا الصين وكوريا قاعدين يستثمرون في الفحم النظيف، في مشروع في دبي سمعتوا أكيد عنه. فنحن نرى أن الفحم النظيف نظرا لقلة تكلفته والتطور اللي صار في تنظيف الفحم من ناحية الانبعاثات، نعتقد أنه راح يحظى بما يقارب 12% في خليط الطاقة 2050 لاستراتيجية دولة الإمارات. معاليك يمكن المتابع يطرح سؤال يشوفه منطقي، يعني يقول بما أن الإمارات دولة منتجة للنفط، عادة ما يكون الاتجاه إلى الطاقة النظيفة يكون في الدول التي لا تملك موارد نفطية. صحيح. قيام الإمارات بهذه المبادرة ربما كانت خطوة جريئة. الآن نشاهد هناك العديد من الدول المنتجة للنفط تحاول أن تطبق تجربة الإمارات، لكن الأرقام تشير إلى أن هذه الاستراتيجية حتى عام 2050 سوف تكلف ما يقارب 600 مليار دولار أو إلى 700 مليار دولار. هل هذا المبلغ إذا ما طرحناه بنظرة اقتصادية يوازي ما سيتم التخلي عنه من الطاقة الأحفورية؟ أولا نحن كدولة نفطية يعني حريصين على الأسواق وحريصين على أن يكون عندنا مستهدفات للطاقة بشكل عام وللبترول بشكل خاص. ولكن شو اللي قاعد يصير حولنا في العالم؟ نحن صحيح دولة نفطية ودولة نصدر البترول، بس لو تنظر لقطاع الكهرباء عندنا أصبح قطاع اليوم يستورد الغاز. فشيء طبيعي لما نرتفع من 30 ميجا إلى 100 ميجا، كمية الغاز اللي راح نحتاجها لو استمرينا فقط على الغاز راح تكون كمية مهولة ومش قادرين محليا أن نواكبها. فوضعنا الاستراتيجية بالتعاون مع شركة أدنوك أن يتم تطوير الغاز الموجود عندنا محليا، بحيث أن دولة الإمارات إن شاء الله في المستقبل نبشر الشيوخ ونبشر يعني قاعدين نشتغل على الخطة، لكن إن شاء الله أن نوصل لمرحلة أن نبشرهم ونقول لهم أن راح نكتفي
أو يصير عندنا شبه اكتفاء ذاتي في المستقبل في مسألة الغاز. بس لازم نقلل هاي الكمية الكبيرة اللي راح يعني نحتاجها في المستقبل. نحن وضعنا 4 معايير رئيسية في الموازنة بين كل مصدر من مصادر التوليد، وعملنا سيميوليشن موديل بالتعاون مع الجميع، واصبح هذا السيميوليشن يقدر يحاكي المستقبل في اي سيناريو نحطه. وضعنا جميع السيناريوهات، وضعنا مثلا الطاقة الشمسية 100%، ووضعنا الطاقة الغاز 100%. لو استمرينا على وضعنا الحالي راح تصرف دولة الإمارات بحلول عام 2050 ما يقارب من 1.3 تريليون درهم أو 1300 مليار درهم. وجربنا، فالأربع معايير شو هي؟ إلين ما وصلنا مثل ما قلت لك اللي هي 50% 50%، وكانت أفضل الخيارات من 4 نواحي رئيسية. الناحية الأولى هي استدامة المصدر وأمن يعني أمن الإمداد والريلايبيليتي أو الاعتمادية على هذا المصدر كمصدر رئيس لمصادر التوليد. فهذه كانت المعيار الأول. المعيار الثاني هو الافوردابيلتي أو قدرة الاقتصاد والناس على التكيف مع هذا التحول بحيث ما يرفع لنا التعرفة بشكل كبير. لأن لو ما سوينا شيء والغاز الطبيعي ارتفع، شيء طبيعي أن تكلفة الكهرباء راح تزيد وبناء عليها راح تزيد الفواتير. فهذا العامل الثاني. العامل الثالث اللي هو الاستدامة وتقليل البصمة البيئية، وهذا يعني دولة الإمارات مهتمة والقيادة مهتمة أن يكون المواطن سعيد في هذا البلد. كيف يكون المواطن سعيد لو نحن ما اهتمينا بالجو اللي أو الأكسجين اللي يتنفسونه الناس؟ فمن معاييرنا الأساسية هو معيار الاستدامة البيئية. المعيار الرابع اللي أقدر أقول لك مش موجود في أي مكان في العالم ولا في وزارة طاقة في العالم قاعدة تشتغل بالطريقة اللي تفكر فيها، أو حكومة تفكر فيها، ما في حكومة في العالم تفكر بالطريقة اللي تفكر فيها حكومة دولة الإمارات، هي معيار رابع يوازي الكلفة، يوازي كل الأثر البيئي، وهو تحقيق سعادة الفرد في المجتمع. فتحقيق السعادة يوزن، عشان كذي نحن رحنا لل50%، ما رحنا يمكن لرقم أقل من كذي، لأن نريد الجو في دولة الإمارات والشخص في دولة الإمارات سواء كان مواطن أو مقيم يشوف أن هذه من أنظف المناطق بيئيا، ويكون إن شاء الله يعني سعيد في حياته في دولة الإمارات إن شاء الله. معاليك، مشروع الطاقة النووية في الإمارات يمكن بوادر الآن بدأت تظهر على السطح. يعني هناك مشاعر من الفرح والفخر في الشارع الإماراتي مع قرب إطلاق مشروع براكة للطاقة النووية. أيضا هناك مؤتمر مهم جدا ستستضيف الإمارات، المؤتمر الوزاري للطاقة النووية في القرن 21. أهمية هذا المؤتمر وعلى ماذا تعولون أنتم كمستضيفين لهذا المؤتمر؟ طبعا هذا المؤتمر يعني ما عمرها أي دولة في منطقة الشرق الأوسط استضافت مثل هذا المؤتمر. هذا مؤتمر يعني عادة يكون في الدول اللي تكون فيها الطاقة النووية موجودة وتكون فيها متطورة هاي الطاقة. دولة الإمارات لماذا استضافت هذا المؤتمر وشو راح يقدم لنا؟ دولة الإمارات فيها أحدث وأسرع برنامج نووي سلمي في العالم. ما في دولة لا في التاريخ، وصعب حتى يعني اليوم بعض الدول قاعدة تشوف التجربة توصل لقرار من القيادة العليا إلى التنفيذ في خلال فترة لا تتجاوز 11 سنة أو 10 سنوات. فدولة الإمارات من بدينا نفكر في الفكرة في سنة 2007 إلى أن نفذنا المشروع واليوم صار جاهز بنسبة 96%، الفترة هذه كانت 10 سنوات. فاليوم ما في حد قدم على أرض الواقع تجربة مثل هذه التجربة. فهذا سبب من الأسباب أن دولة الإمارات تكون هي المستضيفة لهذا الحدث، لأن أحدث برنامج وأأمن برنامج من ناحية الأمن والسلامة، وأسرع برنامج، ومن ناحية الكلفة ما زاد البرنامج في ميزانياته عن الوضع أو الميزانية المرصودة له.
أغلب مشاريع الطاقة النووية تتأخر بالخمس سنوات وبالست سنوات عن جدولها، وتصير فيها زيادات كبيرة جدا في الكلفة. فنحن الحمد لله نقدم نموذج أمل للدول اللي ترغب في الحصول على مثل هذه الطاقة، وتشريع. يعني بدينا مش بس في التنفيذ وفي شركة، في الشركة اللي نفذت المشروع والتعامل معاهم، تجهيز المهندسين، المواطنين، تدريبهم في كوريا اللي هي يعني وين راح اخذنا التقنية. فالبرنامج ككل يعني برنامج متكامل ومتميز، ونحن راح نستفيد ان نعرض هاي التجربة. وكذلك نرى في البحث والتطوير اليوم البحث عن يعني تقليل كلفة الطاقة النووية. الطاقة النووية أنت تدفع الكلفة مرة واحدة، لكن يعيش معاك الرياكتر ما يقارب 60 سنة. ففي ضوء انخفاض تكلفة الطاقة الشمسية والمنافسة اللي قاعدة تصير والافشنسي امبروفمنت اللي قاعدة تصير على محركات الغاز، نعتقد أن هناك أمل في المستقبل أن التكلفة في الطاقة النووية كذلك تنزل. يمكن مع إطلاق مشروع براكة أو خلال السنوات الأولى ظهرت على الساحة العالمية العديد من الأحداث التي أضرت بسمعة الطاقة النووية. الأحداث اللي صارت في اليابان بعد ما صار التسريب النووي، أيضا الحكومة الألمانية عندما أوصت بتقليل المفاعلات النووية. مثل هذه الأمور في بداية المشروع ألم تسبب نوع من الإحباط، نوع من إعادة مراجعة القرار هذا اللي اتخذ؟ طبعا نحن لما صار حادث فوكوشيما المؤسف في اليابان، طبعا نحن مثل ما قلت لك كان الستاندرد اللي حاطينه أعلى بكثير من أي مفاعل نووي موجود في أي مكان في العالم، وما عندنا منطقة أصلا تسونامي ومنطقة يعني المكان اللي فيه هو لا فيه زلازل ولا فيه مكان يعني عواصف يعني اللي هي عادة تكون في المحيطات. ومع كذي عززنا، رحنا هناك استفدنا من هاي التجربة وعززنا بعد ورفعنا نسبة الأمن والسلامة في المفاعل. ومع كذي ما تأخرنا، ترى لو حد ثاني كان راح يتأخر، صح ولا لا؟ يقول لك أنا بعزز راح أتأخر. فنحن عززنا وفي نفس الوقت قدمنا تقريبا البرنامج في وقته. اللي أريد أقوله أنك أنت تقارن مفاعلات صار لها 30 سنة و40 سنة و25 سنة بمفاعل جديد، هاي النقطة الأولى. تقارن مكان جيوغرافي من ناحية التضاريس ومن ناحية التكتونيك بليتس موفمنت أو يعني الألواح الزلزالية، فالمقارنة مش عادلة. طبعا في ألمانيا وصلت التكلفة، يعني التكلفة اوريدي عندهم تكلفة بيع الكهرباء 30 يورو سنت تقريبا. فأنت لما توصل لهذه تقدر تجيب أي نوع من أنواع الطاقة وتستبدله. يعني صحيح الطاقة النووية كانت رخيصة، لكن بهذا السعر أنت تقدر تجيب غاز، تقدر تجيب أي مصدر من مصادر، لكن فيها انعكاس مباشر على المستهلك. في حالة ألمانيا ما راح يكون انعكاس كبير. ليش؟ لأن التعرفة اوريدي فيها عامل التعرفة الجديدة. نحن بالنسبة لنا الوضع مختلف، نحن عندنا تعرفة من أقل التعرفات في العالم بالنسبة للكهرباء، ونريد نحافظ عليها. وإذا كانت في زيادات ما تكون زيادات كبيرة ترهق القطاع الصناعي ولا القطاع التجاري ولا كذلك المستهلك العادي. كيف نحافظ على هذا بغير من دون ما نمس بتغيير يعني لو رحنا 100% نيوكليير لازم نرفع التكلفة لأنه مكلف. الطاقة النووية هي خيار استراتيجي أنت تفكر فيه، أن أول شيء لا ينتج عنها ثاني أكسيد الكربون فهي نظيفة. ثاني شيء هي بيس لود. البيس لود عندنا في توليد الكهرباء هو يعني المولد الأساس. فالطاقة الشمسية لا تعتبر مولد أساس، هي مولد ثانوي تستفيد منه في فترات معينة. لما ما تكون عندك شمس، بعدنا ما وصلنا لمرحلة حتى 60% من الطاقة الشمسية، نحن نتكلم عن 20% فقط. فما في مقارنة بين مصادر الطاقة. ونحن عندنا الحمد لله الغاز موجود، لكن الطاقة النووية هي بيس لود، وبيس لود يضمن لك سعر
بغض النظر عن أسعار الغاز. يعني أسعار الغاز في قبل كم سنة وصلت لل $15 و$16 للمليون وحدة حرارية. هذا طبعا لو حسوا فيه الناس من تكلفة راح تكون صدمة كبيرة. اليوم في حدود $6، بس تخيل قبل كم من سنة كان أكثر من $16. صحيح. فهذه التذبذبات في الأسعار ما تشوفها في الطاقة النووية. لذلك نحن نطمن الناس ونقول لهم موقعنا إن شاء الله في الظفرة راح يكون آمن 100%، ولا فيه أي خطر منه، وأأمن، يمكن يكون أأمن، أنا أقولها بكل ثقة، أأمن اليوم مولد موجود في العالم هو اللي موجود عندنا إن شاء الله. حوار شيق مع معاليكم، أدركنا الوقت في الجزء الأول، إن شاء الله على أمل استكمال هذا الحوار في الجزء المقبل. أعزائي المشاهدين، نكمل معكم الجزء الثاني من الحوار مع معالي وزير الطاقة في الحلقة المقبلة. جزيل الشكر والتقدير لمعالي المهندس سهيل محمد المزروعي وزير الطاقة والصناعة في دولة الإمارات العربية المتحدة، وإن شاء الله راح نكمل هذا اللقاء معاكم مشاهدينا الكرام في الحلقة المقبلة. والحين نروح للمادة الدسمة اللي مجهزينها محمد. أكد صاحب السمو الشيخ محمد بن راشد آل مكتوم نائب رئيس الدولة رئيس مجلس الوزراء حاكم دبي رعاه الله على أن تركيز حكومة دولة الإمارات التي أعلن سموه عن تشكيلها نهاية الأسبوع الماضي تتلخص في عبور الدولة إلى المئوية الجديدة وتطوير المعرفة إلى جانب دعم العلوم وإشراك الشباب في القيادة والمسيرة. وقال صاحب السمو الشيخ محمد بن راشد في تغريدة على موقع تويتر: الحكومة الجديدة هي حكومة عبور للمئوية الإماراتية الجديدة، هدفها تطوير المعرفة ودعم العلوم والأبحاث وإشراك الشباب في قيادة المسيرة. لو تلاحظ إشراك الشباب في قيادة المسيرة، شو تعني لك الكلمة هذه محمد؟ نحن اليوم نتكلم على أعمار متفاوتة من الوزراء الجدد. نعم. من 27 و30 و24 سنة وانت طالع. نتكلم عن المجالات ما كانت مطروحة حتى لا محليا ولا عالميا. نعم. نتكلم عن وزير خاص للذكاء الاصطناعي، 9 وزيرات في التشكيل الوزاري. نتكلم عن شغلة مش موجودة لليوم، نفس ما ذكرها صاحب السمو للمئوية. صحيح. الرؤية هذه رؤية ثاقبة، رؤية لها أمل بعيد جدا. نعم. وإن شاء الله أنها تتحقق الرؤية هذه. صحيح أخوي محمد، والله يوفق الوزراء في مهامهم الجديدة. وصف الفريق سمو الشيخ سيف بن زايد آل نهيان نائب رئيس مجلس الوزراء وزير الداخلية مشروع تحدي القراءة بأنه الفارق بين من وفقه الله لنشر العلم وبين من اتبع الشيطان لنشر الجهل والظلام. وقال سموه في تغريدة على حسابه في تويتر: مشروع تحدي القراءة العربي هو الفارق بين من وفقه الله لنشر سلاح العلم والنور ومن اتبع الشيطان لنشر سلاح الجهل والظلام. صحيح أخوي طارق، ومشروع تحدي القراءة مشروع كبير جدا يتسم بالشمولية وخاصة في عصر المعرفة. ننتقل إلى معالي الدكتور أنور قرقاش. تمنى معالي الدكتور أنور قرقاش وزير الدولة للشؤون الخارجية أن تتحلى الدوحة بالعقل والحكمة في مراجعة موقفها من شقيقاتها على أمل إنهاء أزمتها، وذلك مع اقتراب موعد انعقاد القمة الخليجية. وقال معاليه في تدوينه عبر حسابه في موقع التواصل الاجتماعي تويتر: مع اقتراب موعد القمة الخليجية القادمة، العقل والحكمة والمنطق أن تراجع الدوحة سجلها لتنهي أزمتها، الكرة في ملعبها وهي تدرك المطلوب منها. أشار الشيخ راشد بن حميد النعيمي إلى أن التشكيل الوزاري الجديد في دولة الإمارات يترجم رؤية قيادتنا الرشيدة التي تتطلع إلى دولة عصرية نموذجية من خلال بناء الإنسان واستشراف المستقبل. وفي تغريدة على حساب الشيخ راشد بن حميد النعيمي على تويتر نقرأ: قيادتنا الرشيدة تتطلع إلى دولة عصرية نموذجية محور اهتمامها بناء الإنسان واستشراف المستقبل، هذا ما يؤكد التشكيل الوزاري الجديد بكوادره الشابة. انتهاكات حقوق الإنسان في الدوحة. اليوم نحن نتكلم عن إدراج السلطات القطرية
وزير العدل القطري الأسبق نجيب النعيمي على قوائم الممنوعين من السفر على خلفية انتقاده لسياسات الدوحة. وفي تغريدة على حساب فرسان الإمارات على موقع تويتر نقرأ: منظمات حقوقية دولية تعتبر إدراج نجيب النعيمي على قوائم منع السفر إجراء مسيسا من نظام قطر عقابا له على آرائه السلمية. الحرية لنجيب النعيمي. وقبل نهاية حلقتنا نتابع أبرز التغريدات على مواقع التواصل الاجتماعي. إلى هنا مشاهدينا الكرام وصلنا لختام حلقتنا لليوم، على أمل أن نلتقي بكم بإذن الله في الحلقة المقبلة. نشوفكم على خير ومع السلامة. حياكم الله.